حضرناكم دبوس الدجاج المشوي مع البطاطا المشوية مع صوص garlic honey mustard، ولا أطيب من هيك. احضروا الفيديو شوفوا طريقة التحضير. عم جرح الدبابيس بهي الطريقة مشان تستوي بشكل أسرع. من بعد ما جرحتهم عم تبل بزيت النباتي، خل التفاح والبهارات، بخلطهم منيح، صاروا جاهزين للشوي. كمان عم حضر بطاطا مشوية، نقيت البطاطا الحبة الصغيرة، قطعتها وعم تبل عصير حامض، زيت، كمان البهارات، وهيك صاروا جاهزين ليفوتوا على الفرن. تقريبا بدهم شي نص ساعة. وبهيدا الوقت بدي احضر ال dip اللي هو garlic honey mustard. حطيت العسل والبهار الاسود، عم بحط الخردل، بحركهم منيح. كمان عم ضيف زيت النبات شوي شوي. من بعد ما خلصت كمية الزيت عم ضيف المايونيز، كمان بدي احركهم منيح. وبدي ارجع اضيف عليهم الثوم الناعم. قشرنا الثوم، فرمتهم، عم رشلهم ملح. بهي الطريقة بنعم الثوم كتير منيح مثل ما عم بتشوفوا، وعم ضيفهم على الصوص.